مرحبا أصدقائي الحلوين، كيفكن؟ شو أخباركن؟ رح نكون معكم بالبث المباشر لحتى تحكوا ونحكي، نسمعكن وتسمعونا في قناة STRTV.